السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا نشوفوا لا سيميلاسيون ديال موفمون دو لا تير اوتور دي سولاي و لو موفمون ديال لا لين اوتور دو لا تير. دونك هاد لا سيميلاسيون غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش غنديروها في سكراتش. دونك لا بروميير دي شوز نحاولوا نشوفوا كيفاش نقدروا نحطوا لي زيكواسيون اللي غنخدموا بهم في لا سيميلاسيون. دونك كاين بتيت اناليز. دونك هنايا اللي كنعرفوا هو ان لا تير تورن اوتور دي سولاي، يعني كدور على الشمس في تقريبا في 365 جوع. دونك 365 يوم. دونك 365 يوم بالنسبة للدوران ديال الأرض حول الشمس. بالنسبة للقمر كيدور بطبيعة الحال، القمر كيدور على الأرض. دونك شحال من مرة كيدور على القمر على الأرض في العام؟ دونك كيدور كنشدو 365 نقسموها على، دونك كنعرفو ان القمر كيدور على الارض في شحال من نهار؟ تقريبا 29 يوم. يعني شحال من مره كيدور القمر على الارض في العام؟ كيدور تقريبا شي 12.5. دونك لا تير كتحتاج 365 جوع و باش يدور على الشمس. وبطبيعة الحال في هاد الدورة ديال العام كيدور القمر على الأرض 12 ونص مرة، يعني 12 مرة ونص. دونك هادشي بالنسبة للمعطيات العامة اللي كنعرفو. دونك كيفاش غنوظفو هاد المعطيات باش نخدمو بسكراتش؟ دونك أول حاجة غادي نحاولو نشوفو الموفمون ديال لا تير، كيفاش كنتعاملو معاه. دونك موفمون لا تير نحاولو نحيدو. دونك كنعرفو ان شاك موفمون باش ندير لي شيت ديال الموفمون خصني نخدم بواحد لو روبير، واحد المعلم. دونك غادي ناخد واحد المعلم. دونك المعلم اللي لو سونتر ديالو هو مركز الشمس. فوالا. دونك نورمالمون الي اوتوغونال. دونك ا بو بري هادشي اللي دونك هنا كنرسمو بيدينا. نورمالمون خص يكون متعامد بطبيعة الحال. بالنسبة للتير، دونك لاطير عندنا هنا، نحاولو نحطوها هنا باش نديرو عليها لي تشيت ديالنا. نفس الشيء بالنسبة للقمر نحطوه هنا. دونك الموفمون ديال لاطير بارابور او سولاي. دونك اول حاجة نبداو بها، دونك لا ديستونس اللي بين الارض والشمس هي هادي. دونك اون بو روبيري، يعني يمكن لينا نحدو لا بوزيسيون ديال الارض مثلا بهاد الزاويه تيتا، وبلي كوردوني كارتيزيان ديالها لي كوردوني كارتيزيان، يعني لي زابسيس لي زوردوني اكس يغريك. دونك الا شفنا اوف سول، يعني لابسيس ديال لا تير غادي يكون هو هذا. دونك هذا غادي يكون هو اكس تير. يغريك دونك لوردوني لا تير يعني اورتو. دونك فوالا. دونك غادي يكون هو هذا اللي هنا. دونك بطبيعة الحال خدينا لون مغاير، غادي يكون دونك لوردوني هو هذا. دونك هادي دونك هي ايكغيك تي. دونك هي اللي كاينه هنا بطبيعة الحال. دونك هاد ايكغيك تي نحاولو نلقاو لي زيكواسيون ديالهم. دونك ايكغيك نبداو باكس تي. دونك الا خدينا هاد المثلث بطبيعة الحال مثلث قائم الزاوية، ولا خدمنا بالكوس. دونك الكوس ديال الزاوية تيتا اش كيساوي بطبيعة الحال اعتبرنا هاد المسافة نسميوها ار. اش كيساوي المحاذي اللي هو دونك اكس تي مفصول اكس تي على الوتر، دونك ليبوتينوس اللي هو ار. دونك اكس تي اش غيكون كيساوي اللي هو الافصول ديال لا تير في شاك انستون. اش غادي يكون هو المسافة اللي كتفصل الارض على الشمس في الكوس ديال الزاوية تيتا. هادشي بالنسبة
الأوفسول. بالنسبة للأورتوب غنخدمو بطبيعة الحال بالسينيس. دونك ناخدو لهم مغاير. دونك سينيس ديال تي ديال تيتا اش كيساوي؟ كيساوي إيكغيك تي بطبيعة الحال المقابل على الوتر اللي هو ار. دونك إيكغيك تي على ار. إذا الأورتوب اللي هو لوردوني ديال لا تيغ شاك انستون غيكون كيساوي لا ديستانس ار فوا سينيس تيتا. دونك هادشي بالنسبة للأوفسول والأورتوب ديال لا تيغ في شاك انستون. دونك بطبيعة الحال إلا تحولت لا تيغ لهاد لوبلاسمون غيتبدلو لي زوردوني ديالها سولون هاد لي زيكواسيون. دونك بالنسبة للقمر نفس الشيء. دونك غادي نختارو واحد الغوبير. دونك un autre repère lié à la Terre. Donc puisque la ligne tourne autour de la Terre, donc ناخدو هاد الغوبير هذا qui a pour centre de la Terre. نفس الشيء. Donc ici on a la distance entre la Terre et la Lune, par exemple نسميوها R'. Ici on a Y de la ligne, YL. Donc avec une autre couleur لون مغاير غادي نشوفو مثلا. دونك هنا غادي يكون هو اكس ديال لا لين. هو بطبيعة الحال هذه هي الزاوية تيتا. دونك الزاوية تيتا بريم اللي كيدور بها القمر على الشمس. دونك هنا قلنا إلا كان الأرض كدور تيتا دونك تيتا بريم غتكون كتساوي تيتا فوا 365 على بطبيعة الحال على 29. باش كنعرفو أن القمر كيدور على الشمس كيدور على الأرض في 29 يوم. دونك نفس الشيء غادي نلقاو أن إكس لا لين اش غيكون كيساوي؟ غيكون كيساوي الكوس. دونك بطبيعة الحال ار بريم هي الأولى كيفما درنا بالنسبة لسميتو غيكون كيساوي بطبيعة الحال ار بريم مسافة بين الأرض والقمر فوا الكوس ديال تيتا بريم. بالنسبة بالنسبة لوردوني د لا لين إيكغيك إل كيساوي ار بريم فوا سينوس ديال بطبيعة الحال تيتا بريم. دونك بالنسبة لهاد ار هادي لا ديستونس نقدرو نعتبروها مثلا كتساوي مثلا 100. وبالنسبة لا ديستونس مثلا ار بريم ناخدوها مثلا كتساوي مثلا 50. دونك هو باسي. دونك شفنا هاد لي زيكواسيون دونك هما اللي غنوظفو وكنعقلو عليهم مزيان. خصوصا هاد ليكواسيون اللي عندها علاقة بين الوقت اللي يستغلو اللي كي دونك اللي دونك الوقت اللي كيحتاجو القمر باش يدور على الشمس على الأرض وعلاقته بالدوران ديال الأرض على الشمس. دونك غادي نشوفو هادشي في سكراتش. دونك ندوزو لسكراتش. دونك هنايا بطبيعة الحال خصنا 3 لوتان. دونك لوتان ديال الشمس بطبيعة الحال édition effacée. Donc on va essayer de prendre la couleur jaune. Donc voilà. Donc هنا عندنا l'objet dupliquer باش نحاولو نخدمو. دونك خصنا 3 زوبجي اللي هما الأرض. اوبجي 2 غادي يكون هو لا تيغ. on va effacer هادشي نديرو لوبجي ديالنا. دونك لا تيغ كي notre planète bleue. Donc voilà la Terre. Donc la Terre. Objet 1 اللي هو هذا. دونك لو سولير خصها تكون شويه كبيره على لا تيغ بيان سور. دونك لو سولير on va essayer de l'agrandir. Voilà. On va passer au troisième objet, donc qui est la ligne. On va effacer. Donc couleur gris, remplissage. Donc voilà la ligne. Ok. Donc voilà notre 3 planètes. On va essayer de donc كل planète on va faire le script d'hier.
Donc on va commencer par le script de la Terre. Donc la Terre. Donc la Terre elle est fictive en premier lieu. Donc en premier lieu, on va نحاولوا نخدموا mouvement circulaire. Après approximation du mouvement circulaire. Après on va essayer de voir comment changer la rotation en une rotation elliptique. Donc en un mouvement elliptique. Donc le drapeau. On va déterminer les variables اللي هضرنا عليهم اللي هما x terre donc xt donc qui est l'abscisse de la Terre, nouvelle variable yt qui est variable des ordonnées ou bien sûr غادي نزيد واحد الفاريابل اللي هو donc il fait référence au temps, donc il fait référence aussi à l'angle de rotation. Donc c'est le temps. Donc on va passer aux instructions. Donc première instruction, on va faire répéter indéfiniment. Donc en ce qui concerne le mouvement, le mouvement de la Terre, il est régi par les équations qui déterminent l'abscisse et l'ordonnée. Donc غادي نحاولوا نخدموا كل instant بطبيعة الحال l'abscisse x et l'ordonnée y va changer selon la position. Donc شنو كيساوي donc بطبيعة الحال égal donc كيف ما لقينا هنا دونك إلا رجعنا لهاد البلاصة x تاش كيساوي r خلينا r هي 100 فوا كوس ديال زاوية تيتا. دونك هاد تيتا هي اللي كتفاري وغادي نديروها هي الزاوية ديال دونك غادي نعتبروها هي الزمن. دونك xt va égal donc on va faire l'équation les opérateurs opération de produit entre donc on va تكون عندي 100 بطبيعة الحال 100 fois cos. Donc là on va essayer de voir donc de prendre la fonction cosinus de quoi. Ici on va prendre la variable temps. Voilà. نفس الشيء بالنسبة donc on va le dupliquer. donc غنديبليكيو هذا الشيء حيت غنحتاجو ليه حتى بالنسبة ل y ولكن في حالة y غناخدو سينوس. دونك غادي نحطو هنايا السينوس بالنسبة ل y وبالنسبة ل x غادي نحطو دونك تري بيان. دونك دابا خصنا لا فارياسيون ديال لو طون. دونك لو طون خصو يفاريي اون شاك انستون غادي يبقى يتزاد. دونك الاول دونك بطبيعة الحال غيكون ا0 ابخي il va changer par 1 يعني غيبقى يتزاد. دونك هنايا par 1 ولا نديرو دي فالور لي صغار غادي نشوفو إلا بدلنا. دونك on va essayer de voir ce que ça va donner. est-ce qu'on aura un mouvement de rotation. très bien. donc إلا شفنا هنا عندنا mouvement de rotation donc c'est bien. donc هاد mouvement de rotation غادي نحاولوا نديفلوبي واحد شويه باش نشوفوا موفمون ديال لا لين. دونك هنا نورمالمون باش ندوز لا لين باش نخدم لا لين إلي دونك إلي اون ريلاسيون افيك لو موفمون ديال لا تير. دونك هنا يعني لي زابسيس اي لي زوردوني ديال لا تير خصهم يكونوا عندي اون شاك انستون. يعني هنا في كل انستون خصني نحط اكس تي و ايغريك تي يكونوا عندي. يعني هاد لي فالور يكونوا في كل انستون. دونك هنا شنو غندير دونك غادي نمشي للموفمون. دونك لا بوزيسيون دو اكس وغادي نحطها في الفاريابل ديال لا تير. يعني لا بوزيسيون هاد لا بوزيسيون غنحطها في كل انستون في اكس تي. علاش؟ حيت غنحتاج ليها بطبيعة الحال. دونك جو في ديبليكي نمشي للفاريابل نفس الشيء attribuer à donc هنايا l'abscisse égalité la position donc la position بطبيعة الحال donc y.
بوزيسيون ايكغيك حتى هي خصها تكون عندي في كل انستون. دونك هاد لي دو فاريابل لي اكس تي و ايكغيك تي في كل انستون كتحط فيهم لا فالور جديده اللي وصلت ليها لا تيغ. دونك غادي نحطها هنا تحت من فوالا تري بيان. علاش درت هادو بالضبط؟ حيت غنحتاج ليهم هنايا في لا لين. دونك بالنسبه لا لين عنده علاقه بلا تيغ بطبيعه الحال. دونك شنو غيكون عندنا؟ غادي يكون عندنا لو سكريبت. دونك غادي يكون تقريبا بحال لو سكريبت ديال لا تيغ، ولكن كاينه واحد بتيت موديفيكاسيون. دونك هنا عندنا بطبيعه الحال لو درابو لي فاريابل. دونك هنايا on va définir شنو غادي يكون عندنا بالنسبه للموفمون. دونك غادي نمشيو لاكس و ايغريك اللي غادي نخدمو بهم في هاد الحاله ا لي ا. دونك بالنسبه لا لين فين غيمشي؟ دونك غادي يمشي واحد لا فالور اللي هي شنو؟ اللي هي دونك لا فالور ديال طبيعه الحال ديال لا تيغ زائد شي حاجه اخرى. دونك شنو هي؟ دونك غادي نشوفوها. دونك هنا غادي نمشيو للموفمون ونمشيو للاوبيراتور بطبيعه الحال جروبي. غادي يكون اكس تي بليس. دونك غادي يمشي لبلاصه فين كاين سميتو غيزيد عليها بطبيعه الحال شي حاجه. شنو هي هاد الحاجه اللي غيزيد عليها؟ دونك شنو اعتبرنا قبيله؟ قلنا ان الموفمون ديال لا لين تيكون بعيد. دونك هاد المسافه بين لا لين و لا تيغ هي اعتبرناها 50. دونك غادي يكون 50 في الكوس ديال الزاويه ديال الزمن اللي هو شنو. دونك غادي نرجعو نشوف باش نفهمو مزيان. غادي نقولو دونك هنا نحطو هادي ونديرو بطبيعة الحال كوس ديال شنو؟ قلنا الكوس ديال كما شفنا هنا في الشرح. دونك الا كان القمر، الا كانت الارض كدور في 365 يوم على الارض على الشمس، القمر كيدور بهذيك اكس مره اللي دارت بها سميتو فوا 365 على 29. دونك هنا شنو غيكون عندي؟ غادي يكون عندي هنايا كوس 2 بطبيعة الحال فاريابل طون، ولكن غادي نزيد اوبيراتور غادي نضرب هاد الفاريابل طون فاش غادي نضربو. دونك غادي نضربو 365 مقسومة على 29 يوم اللي هي 12 ونص. دونك غادي نكتب من 365 مقسومة على بطبيعة الحال على 29. دونك هذا الكوس ديال هادي، وطبيعة الحال هنا قلنا غادي تكون 50. تري بيان. هادشي بالنسبة لابسيس. بالنسبة للأردوين نفس الشيء، ولكن غنبدلو هادي بالسينوس وغنبدلو اكس تي بطبيعة الحال بلا فاريابل ايكغيك تي. دونك هادشي كامل غادي نحطو وحدة بالنسبة فارياسيون ديال دونك لا فارياسيون ديال لابسيس و ايسي لا فارياسيون ديال لوردوني. دونك هذه هي الطريقه كيفاش غادي يدير الموفمون لا لين. دونك نحاولوا نشوفوا هادشي كيفاش غادي يخرج، واش غيعطينا داكشي اللي بغينا ولا لا. دونك فوالا. دونك كنلاحظوا ان لا تيغ يتورن اوتور دي سولاي اون ميم طون لا لين كيدور عليها. هنا المشكل اللي كاين شنو هو هادشي كيدور بسرعه. علاش كيدور بسرعه؟ حيت عندي لو طون كيفاري بواحد السرعه كبيره. دونك غادي نحاول نقص من الفارياسيون ديال لو طون. دونك غادي نمشي بطبيعه الحال فين بروغراميت سميتو هنا كنت درت شونجي تي باغ 1 يعني كيتزاد بواحد. غادي نقول ليه يزيد غير بصفر فاصله باغ اكزومبل. دونك 0,, باغ اكزومبل 3. دونك غادي نشوفو لا ديفيرونس. دونك فوالا. دونك ici on a un mouvement اللي شويه دونك موفمون لي دونك
دونك مزيان. غادي نشوفو دابا هاد الموفمون ديال الغوطاسيون ماشي هو اللي خص يكون عندنا، خص يكون عندنا موفمون إليبتيك. دونك هنا غادي ندير ابي سي دو ستيلو بطبيعة الحال، افاسي تو قبل، ونديرو ابي سي دو ستيلو باش نشوفو الموفمون كيفاش غيدار. دونك هنا اوتوماتيكمون غادي يكون موفمون سيركيلار. هادشي خدمت بالكوسينيس والسينيس. دونك هنا عندنا موفمون سيركيلار، ولكن انا ما باغيش موفمون سيركيلار. نحاول نصغروا شويه هاد لونيتان ديال سميتو باش يبان لنا. نصغروا هذا ديال لاتير حتى هو. باش يكون داكشي اون هارموني. فوالا très bien. دونك قلنا السولاي شويه نزيدو فيها. très bien. دونك très bien. دونك غادي نمشيو هنايا السولاي يكون شويه الوسط. très bien. عندنا موفمون سيركيلار. دونك هنا مخص يكون عندنا موفمون سيركيلار. دونك شنو خصني ندير؟ دونك نورمالمون خص يكون مثلا لابسيس، دونك لا فارياسيون ديال لابسيس تكون كبر من لا فارياسيون ديال لوردوني باش يكون موفمون إليبتيك. دونك شنو غندير؟ غادي نجي هنايا في الفارياسيون وغادي نقول ان هنا بالضبط فارياسيون ديال كوسي ديال اكس. دونك هنايا غادي ندير، غادي نخلي هادي وغادي ندير هاد الكوسينيس يتزاد فوا دو. دونك ونشوفو واش غيعطينا. فوالا وهنا غادي ندير فوا دو. دونك اون فا اسيي دو فواغ واش غادي يدوز باش يرجع لينا مومون إليبتيك ولا لا. Voilà. Donc, on va lancer le programme. Voilà. Est-ce qu'on aura un mouvement? Donc, on a fixé. Voilà, très bien. Mouvement elliptique. Donc, d'abord, on va lancer la ligne باش يتبع مع باش يمشي مع الموفمون ديال لا تير. دونك بالنسبه لا لين، دونك جو في لونسي كلشي في خطره وحده بطبيعه الحال البروغرام ديالي كامل. دونك باش نشوفو كلشي. دونك افاسي تو. دونك اون لونس. فوالا دونك عندنا موفمون د لا تير، عندنا موفمون د لا لين. دونك بالنسبه لا لين علاش درت هنايا تي في 365 على 23؟ قلت ان الارض ملي كتكون كدور 365 يوم. وبالنسبه للقمر شحال كيدور من مره مثلا على الارض في هذيك 365 يوم؟ ديجا القمر كيدور على الارض في 29 يوم، يعني شحال مره غتكون 365 في 9. يعني الا كانت الارض كدور على الشمس مره، القمر كيدور على الارض 12 ونص مره. داكشي علاش وظفنا هادي هنا. كنتمنى نكون عجبكم الفيديو. نتلاقاو في فيديو اخرين ان شاء الله. شكرا بزاف.